سلام بنات، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده. فيديو اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد المنتجين اللي هما اكثر المنتجات اللي كيتقلدوا في السوق، اللي نايض عليهم ضجه والتقليد متقلدين لواحد الدرجة ما كتصورش. اكثر المنتجات اللي كيسولوني عليهم البنات ودائما كيطيحوا كيشريو المزورين هما هادو ديال Oz Naturel. Oz Naturel ال sérum ال hyaluronic acid سبق لي شاركت معكم، ولا حتى السيروم ديال la vitamine C. هاد جوج منتجات دايرين عليهم في السوق، يعني مقلدينهم بواحد الشكل كبير كبير بزاف بزاف. راه ماشي غير هنا ولا في الخارج ولا partout فين ما مشيتي، وبزاف البنات كيبغيو يشريهم وما تيلقاوهمش وكيقولوا لي عطينا زعما كيفاش نعرفوا نفرقوا ما بين هذا، ما بين التقليد وما بين الاصلي. الفرق صعيب بزاف باش تفرقي بيناتهم، لانهم كيقلدوهم بطريقة يعني اللي واحد الطريقة اللي صعيب بزاف، يعني غير الناس اللي موالفين كيشريهم اللي كيقدروا يقلدوا ما بين التقليد وما بين الاصلي. والشركة لذلك يعني الشركة ديال Oz Naturel دائما كتصدر اصدارات جداد، دائما كتصدر كتبدل l'emballage وكتبدل اصدارات جداد، غير زعما باش ما يعاودوش يديروه. مع ذلك اي اصدار كديروا الا كيقلدوا. هذا هو اللي عندي انا، اخر اصدار هو هذا، وهذا اخر اصدار ديال hyaluronic acid، وهذا عفوا، واخر اصدار ديال ال vitamine C هو هذا. هادو هما الاصليين. باش نديروهم صعيب بزاف، يمكن نحمل مثلا هنايا في هاد البواطه هادي، هاد الشجرة هادي اللي كتكون هكا كما كتشوفوا، اللي كتكون بحال ما هكا كتكون دايرة في الاخر، ما كتكونش يعني هاد كيكون هكا كما كتشوفوا هنا argenté، ما كيكونش باين، كيكون داير بحال الا كيكون باين، يعني داير باين بحال شي بلاستيكه ملصقه وكتكون كبيرة. هنا كما كتشوفوا في هذا الاصدار الجديد دايرينها صغيرة بحال هكا. حاجة واحدة اخرى اللي كتكون شي مرات كتكون شي مرات ما كتكونش، هو هذا ال code-barres اللي كيكون هنايا، او هذا ال numéro de série اللي كيكون هنايا كما كتشوفوا هنا، وكيكون فوق منه واحد النمرة، واحد الكود هنايا كتدخلوا، كاين واحد الموقع كتدخلوا فيه وكتعرفوا واش المنتج اصلي ولا ما اصليش. هذا في الاصلي، يعني هادو هما الحوايج اللي تقدروا تعرفوهم من الباكيه. حاجة واحدة اخرى فاش كنجيو لهادو العبوات، لانهم حتى داك البلاستيك كيكون هنا ولاو كيديروا في المزورين، حيت عرفوا الناس كيكتشفوا داكشي. حاجة واحدة اخرى الكتابة، يعني ردوا البال الكتابة كتكون كيف كتشوفوا هنايا مطبوعة، يعني بشكل مقاد مزيان، يعني داكشي ال finition هو هذاك في الكتابة وفي كلشي، في الخط كلشي مقاد، كلشي هو هذاك. la même chose في هذه، surtout في المزور كتقدروا تميزوه من هنايا. في هذيك الكتابة اللي كتكون هنايا كتكون الكتابة، كنظن ما عرفتش كتبان لكم مزيان بالتليفون ولا لا، كتكون باينة الكتابة بحال داك الطباعة ديالها ما كتكونش يعني بواحد الجودة عالية، كتكون باينة الطباعة والحروف ما كيكونوش واضحين بزاف. هذاك قداش ما الكتابة صغيرة ولكن كتقدري تقريها. حاجة واحدة اخرى، هاد l'étiquette اللي كيكون هنايا ما تيكونش، كيشوفوا هنايا كيفاش ملصق قريب ومقاد، يعني كما كتشوفوا هكا ال finition ديالو مقاد. الاخر كيكون شوية باين l'étiquette ديالو، كيكون واحد البعد من بعد يمشي شوية ما بيناتهم، وكيكون ما مقادينش هنا وهنا، ماشي قد هنا وهنا. حاجة واحدة اخرى اللي تقدروا تميزوا بها هي التاريخ ديال الانتهاء الصلاحية. هنايا في هذا الاصلي كيكون مطبوع، يعني كتحسوا به هكا كديروا يديكم وكتحسوا به بانه مطبوع. فهنايا ماشي مطبوع، يعني منحوت هنا، يعني كتديروا صبعكم وكتحسوا به، لا هو لا في هذا. في الاخر في المزور كيكون التاريخ كيكون غير مكتوب بحال هاد الكتاب، يعني كتقيسوه هنا كتلقاوه ملص، ما كتلقاوش منحوت بحال ما هاد الاخر. هذا هو تا هو التاريخ ديالو كيكون منحوت. هذا واحد. حاجة واحدة اخرى في هذا ال vitamine C، هذا كما قلت لكم هذا اخر اصدار ديال الشركة. فاش كتحلو كتلقاو اللون ديالو كما كتشوفوا هنايا، ها هو اللون ديالو ذهبي كما كتشوفوا. هذا اخر اصدار، هذا اللون الذهبي بفضل واحد المكون، واحد المضاد الاكسدة اللي كاين فيه، هو اللي كيعطي، نسيت الاسم ديالو صراحة، اللي كيعطي هذا اللون هكا. وفاش كديري على البشرة ديالك كدهنو كتشربوا البشرة بواحد السرعة. انا دايرة l'écran solaire داكشي علاش ما بغيتش نعاود نديرو في وجهي، ودابا كاينه الشمس. كتشربوا البشرة بواحد السرعة وشوية اللي كيتلصق لهذاك. الناس كلهم اللي جربوا المزور كيقولوا بانه كيتلصق ليهم اكثر. هذا شوفوا بحال الا ما دايرة حتى شي حاجة في الوجه ديالك. ال hyaluronic acid كما كتشوفوا هنايا اللون ديالو ها هو، كما كتشوفوا هنايا اللون ديالو شفاف شفاف. الاخر كما كتشوفوا هنا هكا، الاخر يعني التقليد كيكون اللون ديالو شوية غادي للابيض اكثر، يعني تيكون غادي للابيض اكثر من هذا. هذا كما كتشوفوا هنا اللون ديالو transparent، وحتى هو نفس الشيء، يعني كديري على البشرة دغيا كتمتصوا البشرة. هذا بحال الا ما دايرة حتى شي حاجة، ما كيتلصق ما كيتزيد ما حتى شي حاجة. شوفوا يديا بحال ما درت ليها حتى شي حاجة، درت الاول ودرت الثاني حتى شي حاجة، كيبانوا غير العروقه ديال يديا هما اللي تيبانوا، ما تيبانوش. زائد هذا غير كتحلوه كتشموا فيه الريحة ديال الموندارين، يعني الريحة ديال البرتقال كتحسوها فيه مجهده بزاف. هاد الاخر فيه الريحة ديال هذيك زهره الهيبس اللي كاينه، او هي زهره بذور الورد اللي كاينه من المكونات ديالو. هذا الشيء هو اللي نقدر نقول لكم. زائد حاجة واحدة اخرى، الثمن، يعني كاين بحال مثلا دخلتي لامازون غتلقايه كيدير 19 لهذا، يعني 19 دولار حتى ل 20 دولار، يعني الثمن ديالو من امازون ب 20 دولار. هنا في المغرب البنات كيشريوه، شي بنات كنهضر معاهم كاين اللي شاريه ب 60 درهم، كاين اللي شاريه ب 150 درهم، كاين اللي شاريه هكا بحوالي ديك 120 درهم وداك الشيء. انا كنشريه من American Shop by حاجة كنشريه ب 32 اورو. علاش؟ حيت كنشريه من الامريكان من 32 دولار، كنشريه من تماك كنتسنى 3 د السيمانات، لان داك الثمن داخل فيه les taxes وداك داخل فيه les frais وداك الشيء ديال التخربيق ديالهم، la livraison وداك الشيء، كناخذو ب 32 دولار، يعني هي راه 300 وشي حاجة ديال الدرهم. ولا شريتوه هنا في المغرب كتبيعوا واقيلا هي بشي 350 دولار، 350 درهم باش كتبيعوا، هذا هو الثمن ديالو. يعني الا لقيتوه ب 60 درهم ولا ب 80 درهم، ولا انا كيبقاو فيا البنات اللي شارينو ب 150 درهم وهو مزور باقي 60 درهم شوية خفيفة. عرفوا منين تشريوه، لانه المزور كاين غير الشركة كتخرج شي اصدار جديد كيتبعوها. هذا يعني انتاج الاصدار الكندي، يعني الانتاج made in Canada، لان الشركة تقريبا حوالي تقريبا عام حولت الاصدار الانتاج ديالها، حولت الخط الانتاج ديالها لكندا. ومعروف يعني بزاف ديال الشركات الامريكية كيحولوا الانتاج ديالهم لكندا على الاقل les impôts، الضرائب وداك التخربيق هذاك. المهم كيكون made in Canada، وحتى المزور كتلقاو فيه بزاف made in Canada، يعني كتلقاو فيه made in Canada و made in USA. يعني USA هو راه شحال هادي ما بقاوش كيديروا فيها، والمزور باقي اللي مازال كتلقاوه في السوق فيه made in USA. انا كما قلت لكم كنشريه عند American Shop by حنان. فالبنات في اكادير غادي نوريكم ان شاء الله واحد ال parfumerie كيجيب ال vrai بحال هذا، حتى هو كيتقدى بحال داكشي اللي كتجيب American Shop by حنان، نفس يعني السلعة الاصلية. اما جهات وحدين اخرين، كنتمنى ان هاد المعلومات اللي عطيتكم، ان بحال هكا هاد المعلومات الصغيرة، بحال هاد les petits détails هكا ديال هاد ال ticket ديالو، ديال la date انها تكون منحوته فيه، ديال اللون ديالو، هادشي نتمنى انه يقدر يفيدكم، يعني انكم باش تعرفوا تشريو لهذا وهذا. وزائد الثمن ردوا البال، لان ما يمكنش واحد المنتج كيتباع في الميريكان ب 20 دولار يعني ب 200 درهم، راه ما يمكنش تشريه في المغرب يعني على الاقل بهذا ب 300 درهم، ولا المهم اقل حاجة هي 300 درهم، لان راه شوفوا منين جاي المنتج تالفين. نتمنى ان يعجبكم الفيديو، شكرا لكم والى اللقاء.